سلام، راكم تسمعوا في تقرميش، vraiment يجوا مقرمشين و fondants من الداخل وبنان. تقدروا ديروهم مع الحريره، مع الشوربه، ولا ديروهم العشاء خفيف. في قدرة نديرو كمية من الزيت وحبة بصلة قطعوها عشوائيا وصدر تاع الدجاج يكون شوية كبير، فلفل أسود والكركم والملح، نقلوهم شوية ونسقوهم بالماء. كي طيبونا نحو هذاك le poulet، الدجاج تاعنا، من هاد la sauce. انا هاد le bouillon نرحيه، وهذاك le jour درت soupe aux légumes، من بعد في la fin زدت لهم هاد le bouillon باش ما نرميش. ومن بعد كي برد الدجاج فتية وديري كيلة تاع الدجاج معاها كيلة ونصف تاع أرز تكون غليتوه من قبل، كمية معتبرة من معدنوس مرحي، فلفل أسود، وتزيدي شوية ملح، وديري صفار تاع البيض. أنا استعملت زوج صفار تاع البيض والبياض تاع البيض خليته ومن بعد تحتاجوه. خلطوا هاد les ingrédients كامل مع بعضهم هكا بيديكم كيما راكم تشوفوا في la vidéo، ومن بعد تبداو تشكلوا كريات، خلوهم à part، ومن بعد تبداو تغطسوهم في بياض البيض و la chapelure وتخلوهم يبردو bien. لازمش تقلوهم سخونين parce que تفتح لكم في المقله. ومن بعد سخنوا الزيت تاعكم، سخنوها مليح، و اقليو les croquettes تاعكم، خلوهم حتى يتحمروا ويديروا هذيك la couleur الهايله. تاعنا la chapelure تقدروا تنكهوها، ديروا لها quelques épices. انا خليتها هكذا simple، نحب le goût تاعها يكون un petit peu simple، ما يكونش le goût تاعها très fort. Et voilà، البنات، بصحتكم.